بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله. ما شاء الله. هو الله سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور
ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله. ما شاء الله. هو الله ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله.